عسلامة مرحبا بكم معنا في السيونس gratuit متاع فيزيك بور البي سي 1. دونك اليوم باش نعملو كيلكو اكزامبل كيلكو اكزرسيس pour le PC1 في la partie électrocinétique. Donc on va commencer par introduire ou bien résoudre quelques problèmes. Là, un problème de réseau linéaire en utilisant les théorèmes généraux, surtout Thevenin et Merton et superposition. La deuxième partie, ça va être étude des circuits électriques en régime transitoire et sinusoïdal. Donc, نبداو بالاكزامبل الاول اللي باش ناخذوه ديجا تنجموا تشوفوا فيه قدامكم اللي هو ريزو لينيير فيه un générateur de tension de force électromotrice E, un générateur de courant qui délivre un courant I0, 3 résistances R0, R1 et R2, et une résistance R qui est en série avec le générateur de tension. Donc, là, on a les valeurs de R1, R2, R0 et R, qui sont R1 et R2 10 ohms, R0 20 ohms, R c'est 5 ohms, la force électromotrice 6 volts, et le courant c'est 0,2 ampères. Donc, on se propose de calculer le courant I traversant la résistance R0, donc le courant هذايا. Donc le courant هذايا, on va calculer le courant هذايا en utilisant les trois théorèmes. On va commencer par le théorème de Thevenin, puis théorème de superposition, puis Norton. On va essayer d'expliquer la différence et comment, surtout, comment appliquer les formules اللي قريتوها في الكور, comment simplifier le vision تيفنا كيفاش نرجعو ساهل كيفاش نحسبو تيفنا سوبربوزيسيون كيفاش نستعملوها نستعملو التيوريم سوبربوزيسيون هو شنو هو الساعة وكيفاش نستعملوه كيفاش ناخذوه بطريقة سهلة ومن بعد نشوفو بنورتون كيفاش نستعملوه كيفاش نحسبو الريزيستانس نورتون والكورون نورتون. دونك نبداو بالتيوريم دو تيفنا. دونك باش نبداو بالريبونس. tout en sachant les كان فما des questions تنجموا تكتبوا des commentaires ونجاوبوكم عليهم عفوا يا ميزور. اوكي دونك نبداو اول حاجه الكاستيون الاولاني. الكاستيون الاولاني هو شنو معناها on va calculer le courant qui traverse la résistance R0 en appliquant le théorème de Thevenin. باهي كي نقول انا تيفنا شنو معناها باش نلوج على حاجتين اللي هما شنو او تيفنا R Thevenin. Ok, maintenant qu'il faut appliquer le théorème de Thevenin pour calculer I0. Donc, أول حاجة نلوج عليها هي tension Thevenin والريزيستانس Thevenin. Donc لهنا باش نعاود نصور لي سيركوي مانويلمون باش تفهموا شنو اللي تبدل. دونك نبداو بالاو Thevenin. دونك نبداو بالتوال الأولى اللي هي on va calculer le calcul de E Thevenin. Le calcul de E Thevenin, باش نجمو نفهمو le principe simple على الآخر. Le principe de théorème de Thevenin هي شنو؟ شفتو البوان A et B. دونك أنا باش نحسب الكورون اللي يتعدى في الريزيستانس R والريزيستانس R في البرونش A et B. دونك باش نحسب التونسيون هذيا U A B اللي هي E Thevenin اللي هي التونسيون vue entre le point A et B. دونك نكتب الديفينيسيون كما قلت هنا تاو E Thevenin هي U A B. خلينا نعاود نصور السيركوي باش نجمو نفهمو مع بعض. دونك السيركوي شنو فيها جينيراتور دو كورون دونك فما البرونش هذايا AB
دونك هذه هي البوان أ. هنا عندي اون ريزيستونس اسمها R1. هذه هي البوان B. هذه هي الريزيستانس R2. دونك هذا المنتج نتاعنا. المنتج نتاعنا فيه ريزيستانس R2 ريزيستانس R. كي لاحظتوا لهنا اش عملت؟ عاودت صورت المونتاج ونحيت ريزيستانس اللي موجودة بين البوان A و B. اوكي. دونك من بعد اش عملت؟ باش نعمل هنا باش نحسب الطونسيون هذيا اش سماها U A B. U A B هذيك اللي انا نلوج عليها. دونك نرجع نكتب الديفينيسيون. E تفنا سي لا طونسيون U A B. نذكركم كي نكتبوها بالبوتونسيال هي شنيا؟ هي في A موان في بي. اوكي. باهي. لهنايا كيفاش نحسب هنا طونسيون U A B؟ انا حاجتي بالطونسيون هذيا. جينيرالمون انا خاطر الكورون لهنا عندي انكونو والكورون لهنا عندي انكونو. دونك شنو نعمل؟ نجم نزيد بوان هنا مثلا بور سامبليفي الكالكول. حاش نقولكم كيفاش. خاش نزيد بوان نسميها سي. ريالمون باش نزيد بوان مش باش نزيد بوان. كيفاه؟ او تفنا هي او ا بي ولا نجم نكتب انا في ا موان في سي بلوس في سي موان في بي. ديجا كيما تشوفوا لهنا موان في سي بلوس في سي سي زيرو. دونك ما عملت حتى شيء. مي ريالمون اش عملت؟ ريالمون j'ai pu introduire tension أخرى. دونك عندي VA moins VC plus VC moins VB. دونك هذه شنو؟ هذه UAC plus UCB. فهمتوني؟ معناها ريالمون ما عملت حتى شيء. جوست زدت بوان نحيتها. علاش تو الكيستيون كي سبوز علاش انا زدت بوان؟ انا خلقت الطونسيون هذيا. هذيا الطونسيون هذيا. فهمتوني اش قاعد نحكي؟ دونك زدت انا حاجتي بالطونسيون هذيا نفات. عملت الطونسيون هذيا وزدت الطونسيون هذيا. اجي نكتبوهم بالوحدة. في ا موان في سي هي شنيا؟ هي U A C. باهي U A C كوا تيقال؟ إيقالها تصورها بالبوينتر لازر. U A C هي شني؟ هي نفسها طونسيون بور دو ريزيستانس R1. دونك سي R1 إي زيرو. هاكا ولا؟ باهي. توا نشوفو الثانية. في سي موان في بي هي شنيا؟ هي U C B. هي لهنا U C B. باهي. الU C B هذيك اش طلعها أنا؟ كي نشوف السيركوي هذايا
اش عندي جينيراتور ودو ريزيستانس وانا حاجتي بالتونسيون هذه يو سي بي. دونك لهنا عندي حل من اثنين، يا اما اني نحسب تونسيون au borne de résistance R2 ولا نابليكي الفورمول ديريكت في الديفيزور دو تونسيون. واضح؟ في الديفيزور دو تونسيون à quoi égal UCB هي الريزيستانس هذه فوا force électromotrice divisé par somme de résistance. Voilà. Donc on peut appliquer directement sans معناها من غير ما نعاود نرجع نعمل calcul. On applique la formule. Donc je قلت هي résistance هذه fois le E divisé par somme R2 plus R. نكتبها كما هي R2 E divisé par R2 plus R. En utilisant le diviseur de tension. Donc نرجع ل ETH اللي نلوج عليه. هي شنية؟ هي قلنا UAB اللي هي شنية؟ هي UAC plus UCB égale à R1 est 0 plus R2 E divisé par R2 plus R. C'est bon? تعداو الباج الأخرى باش نكتب ETH. Donc ETH égale R1 fois R2 plus R est 0 moins R2 E sur R2 plus R. باهي تو جوست انا نحب حاجة برك تركزوا فيها معايا باش تنجموا تفهموني. باهي انا كتبت لهنا UCB égale R2 E sur R1 plus R2. باهي كتبت لهنا اكسبري باش الناس باش تركزوا معايا في حاجة برك اللي هي السنس كي نابليكي ديفيزور دو تونسيون ديما فما مشكل صغير البلوس والموان. ديجا انا ابليكيت من غير ما ركزت على البلوس وعلى الموان باش من بعد نرجع نفسرها بالضبط بالكدا. باهي يو سي بي هي شنيا؟ يو سي بي هي شنيا؟ فلاش ماشي للسي هذايا يو سي بي. فهمنا؟ باهي كي يبدا الكورون ماشي منها دونك ماكم تعرفوا في الديبول باسيف السونس نتاع الكورون السونس نتاع التونسيون اوبوزي. دونك كان الكورون ماشي منا يو ار باش تكون هكا ولهنا الكورون ماشي هكا دونك يو ار دو هكا هكا يو سي بي هكا. لهنا بيناتهم سينما تشوفوا في تشوفوا بيناتهم سينما. دونك لهنا المفروض اني زدت سينما. واضح؟ الفورمول تبقى ديما ابليكابل. نكتب الفورمول ومن بعد نرجع نثبت في السيني بلس والسيني موان. فهمنا؟ دونك لهنا نزيد السيني موان بالاحمر. فهمنا؟ سي كلير. دونك هذا الاسلوس الوحيد ديما لازمنا نثبتو كي نابليكي تيفنا نورتون سوبربوزيسيون ميلمان كيرشوف ديما لازم نثبت في السونس. مع المعلومة سهلة برشا في الكام تاع جينيراتور واش عندي السونس دو كورون والتونسيون كيف في باقي لي كا اوبوزي. اوكي فهمنا؟ لقينا الاو تي اش تو اش مازال ناقصنا؟ مازال ناقصنا الاخ تي اش. خلينا نكتبوها بالاكحل اخ تي اش. اشنو هي الاخ تي اش؟ هي الريزيستانس فيو انتر لو بوان A et B.
كيفاش نطلعها أنا الارتهاش هذيا؟ ناخذ المونتاج ونحي منه السورس دي جينيراتور السورس الكل لي جينيراتور الكل. باهي نصور المونتاج نتاعي، ولا أسهل خلينا نعمل كوبي للمونتاج هذا. كوبي نجي نلصق المونتاج لهنا كولي. هذا المونتاج نتاعنا لا فهمنا. كي باش نحسب ارتهاش، باش نحسب ارتهاش واش نعمل؟ الجينيراتور هذا واش نعمل؟ نعملو خيط واضح. جينيراتور طونسيون باش نعملو بالخيط، والجينيراتور دو كورون باش نعتبرو سيركوي اوفير. دونك المونتاج نتاعي باش يولي ايكيفالون. باش يبقى لي لو بوان A et B. البرونش هذيا باش تطنح سي بون. دونك اش يبقى عندي؟ يبقى عندي ريزيستونس R2 R1 وريزيستونس R2 وريزيستونس R. فهمنا؟ باش نصور المونتاج نتاعي. دونك هذه R1 وهذه R2 وهذه R. دونك لهنا هذه البوان B وهذه البوان C اللي نزلتها، وهذه البوان A. واضح؟ شفتوا المونتاج نتاعنا كاش ولا؟ دونك هذا المونتاج نتاعنا. تو المشكل كيفاش نعرف لي ريزيستونس سيري لي ريزيستونس باراليل. باهي برانسيب سامبل على الاخر. دو ريزيستونس اون سيري يتعدى فيهم نفس الكورون. واضح؟ دو ريزيستونس باراليل عندهم نفس الطونسيون. نبداو على اليمين ولا على اليسار كما تحبوا نتوما. ال R1 وال R2 ما عندهمش نفس الكورون، دونك ما نجموش يكونوا سيري. ال R2 وال R متعداش فيهم نفس الكورون باسكو فما نو، دونك ما نجموش يكونوا سيري. باغ كونطخ ال R وال R2 نجم يكونوا باراليل ولا؟ ينجموا وي. علاش؟ خاطر الطونسيون سونت ايكال UR UR2. دونك اش عندي هذوما الزوز باراليل. دونك اش نجم نعملهم؟ نجم نبدلهم بريزيستونس ايكيفالونت. باه اهم حاجه ديما في الالكتروسينيتيك هو انك تفهم برانسيب تنجم تصور فيغور صحيح. فهمتوا واش قاعد نحكي؟ دونك هذايا ايكيفالون شنو هو؟ المونتاج R1 باهي. تو عرفنا ال R2 وال R، عرفنا ال R2 وال R باراليل. دونك باش نحسب ليكيفالون تاعهم. واش نحطها قبل النو اللي فرقت بيناتهم. فهمتوا واش قاعد نحكي؟ الكورون تقسم لهنا ولا؟ دونك ليكيفالون تاع هذوما زوز باش يجي لهنا قبل النو. فهمنا؟ دونك باش ناخذ البوان بي. هذه باش نسميها اخ بريم
équivalent de R'. Équivalent هي شنو هي R2 parallèle R. Donc 1 sur R' équivalent égale 1 sur R2 plus 1 sur R. Voilà, je vais direct. R' équivalent égale à R2 fois R divisé par R2 plus R. Ben, هذه l'étape الأولى. Ben, توا نرجع للبوينتر. ال R' équivalent وال R1 en série ولا parallèle؟ Ben, الكورون اللي يتعدى لهنا هو بدون الكورون اللي يتعدى في ال R'. دونك بويسك عندهم نفس الكورون شو يوليو؟ يوليو سيري. فهمتوني؟ دونك توا R ديفنا اللي نحنا نلوجو عليه هي شنيا؟ هي R1 série avec R' équivalent. فهمنا؟ دونك R ديفنا égale R1 plus R2 fois R divisé par R2 plus R. وإلا كنت تحبوا نكتبوها كاملة R1 fois R2 plus R plus R2 R divisé par R2 plus R. Ben, كنا نحسبو نعملو application numérique. E تفنا égale à moins 2 volts. R تفنا quoi est égal 13,3 ohm. Surtout ما تنساوش باش تكتبوا لي زونيتي خاطر الفالور من غير يونيتي ما عندها حتى قيمة. اوكي دونك ديما نركزوا باش نكتبوا لي زونيتي. به خلينا نحب نكوبي نحب نلصق المونتاج. كل هذا المونتاج انيسيال متاعنا. به بعد ما ابليكينا تفنا اش طلعنا نحن؟ طلعنا اخ تفنا او تفنا. ايش ولا المونتاج متاعنا؟ ايكيفالون. نعملوها بالاحمر ايكيفالون. باش نصور المونتاج بالاكحل. انا على شنو نلوج؟ نلوج على الكورون. نجيب المونتاج انيسيال اسهل. تفهمونيش قاعد نحكي بالكدا. نصورو إيتاب بار إيتاب باش تنجمو تشوفو. دونك المونتاج الأول فيه جينيراتور، فيه الريزيستونس تاع نلوج عليه أهم حاجة. نلوج على الكورون فيه اللي هي RCO.
هذه البوان A. هذه الريزيستانس R1. دونك هذه الريزيستانس R0. دونك لنا عندي ريزيستانس R2. لنا عندي ريزيستانس R. به هذا المونتاج أنا نلوج عليه. المونتاج اللي أنا حاجتي بيه. به هذا المونتاج أنا حاجتي بيه. وأنا على شنو نلوج؟ نلوج على الكورون إي في البرونش AB. به شوفوا الإيكيفالون شنو. نحنا شو عملنا؟ خدينا السيركوي كامل، نحينا منه البرونش AB. هذا اش عملنا؟ نحينا البرونش AB وحسبنا الطونسيون لهنا، سميناها UAB. ومن بعد هي ETH. ومن بعد حسبنا الريزيستانس تاعنا اللي هي شنيا؟ اللي هي ريزيستانس فيو اونتر لو بوان A و B. اوكي. دونك شنو نعمل تو؟ باش نصور المونتاج نتاعي، باش نصور ال ETH اللي انا حسبت. حابكم تركزوا معايا لهنا خاطر الحكاية سهلة مي نفهموها اون فوا بور توت. باهي. هذه ETH، هذه RTH. ETH و RTH هي شنيا؟ vue entre le point A et B. Donc A et B. فهمنا؟ به به اور ريالمون بين لو بوان A et B اش عندي انا؟ عندي اون ريزيستانس R0. دونك باش نزيد الريزيستانس R0 نتاعي. شفتوا المونتاج كاش كان؟ كان هذايا كل ولا في ETH RTH و R0. واضح؟ هذايا شنو هو؟ سيركوي ايكيفالون. سي بون. دونك نحنا على شنو نلوج؟ نلوجو على الكورون I égale à combien. Donc d'après le figure هذيا I à quoi égal ETH divisé par RTH plus R0 égale. تحبوا نكتبوا الفورمول كاملة؟ c'est R1
fois R2 plus R est 0 moins R2 E divisé par R0 plus R1 multiplié par R2 plus R plus R R2. C'est bon? Juste calcul, بدلت les valeurs, بدلت l'expression معناها ETH بالexpression نتاعها وبدلت ال RTH بالexpression نتاعها. Donc, I égale à 0,06 ampères. Ça va? Donc, هذه ETH متاعنا هذه ETH اللي نحنا لقيناها RTH اللي نحنا لقيناها سامبليفينا به المونتاج من المونتاج هذايا المونتاج هذايا ومن بعد هذايا الكورون إي اللي نحنا نلوجو عليه اللي هو E TH ديفيزي R بار بلوس R0 حسبنا الإي متاعنا طلع 0,06 أمبير. فهمنا؟ دونك هذايا أبليكينا لو تيوريم دو تيفنان باش طلعنا الكورون. الكيستيون الثاني اللي طالبه هو شنو؟ نرجع نقراهم بعضنا. En utilisant le théorème de superposition. شنو le théorème de superposition؟ يقول كي يبدا عندي سيركوي فيها بلوزيور جينيراتور كيما الكام تاعنا نحنا لهنا عندنا دو جينيراتور واحد جينيراتور دو كورون واحد جينيراتور دو طونسيون. اش نعملو؟ اون ايتانيو الجينيراتور الاول ونحسبو الكورون من غير الجينيراتور الاول ومن بعد اون ايتانيو الجينيراتور الثاني ونعاود نحسب الكورون اللي سيركولي وقت اللي دو جينيراتور موجودين هو السوم دو دو كورون وقت اللي كل مرة جينيراتور بركا يمشي. فهمنا؟ هذايا تيوريم دو سوبربوزيسيون. هذايا لو برانسيب. طب باش نتفهم كومون لابليكي. دونك الكاستيون دو I égale à combien en utilisant le théorème de superposition. Ben. Donc, هذا المونتاج متاعنا. باهي دونك اش باش نعمل في كل مرة؟ المرة الأولى مرة باش نحي جينيراتور دو كورون ومرة باش نحي جينيراتور دو طونسيون. اوكي باهي نبداو on procède à l'élimination نبداو بجينيراتور دو طونسيون. باهي نحبكم تركزوا معايا شو معناها اون إليمين ولا اون إيتان الجينيراتور دو طونسيون. اون إيتان الجينيراتور دو طونسيون معناها نعوضو بخيط. هذا المونتاج نتاعي.
نجي لهنا عضو بخيت. شو معناه؟ معناه المونتاج هذايا نقلو الساعة الفوق شوية. دونك قلنا باش نعوضوه بخيت باش يولي ايكيفالون دونك هذه البوان أ هذه ار زيرو هذه البوان بي هذه ار دو البارتي هذه هي المهمة تو. دونك شعندي ار ولهنا نحيت وحطيت خيط. سي بون فهمنا. هذا شو معناه اوني تانية الجينيراتور دو طونسيون. باهي تو شو اللي عندنا في المونتاج متاعنا؟ اللي عندنا جينيراتور دو كورون ريزيستونس 2 3 4. نسيت مكتبتش اسم الريزيستونس الأولى اللي هي هذه ار 1. سي بون. دونك نحب نشوف الكورون هذايا تسميه اي بريم ان اكوا تيغال. باهي لهنا في بقعة ما نعمل برشا كالكول اش عندي؟ بون جست نزيد معلومة واحدة هذايا اي زيرو. باهي لأن نجم نعمل كالكول ونعمل لوا دو نو لوا دو ماي. مي في بقعة ما نعمل كالكول ولوا دو نو لوا دو ماي اش نجم نعمل؟ نجم نابليكي ديفيزور دو كورون. باهي الديفيزور دو كورون شيعطيني باش نكتب الريزولتا من بعد نفهمو مع بعضنا بشوية بشوية. دونك I prime 1 égale R1 fois R2 plus R divisé par R1 plus R0 fois R2 plus R plus R2 R et 0. باهي كيفاش انا عملت الريزولتا هذي؟ اول حاجة
en appliquant diviseur de courant. ايش عندي لهنا؟ donc فما دو تكنيك. فما التكنيك كلاسيك اللي هي يعني نستعمل لي لوا دو كيرشوف، معناها لوا دو ماي ولوا دو نو، خاطر مثلا لهنا الاي زيرو لهنا كيفاش تعمل لي لوا كلاسيك، هذه اي بريم ان، هذه باش تولي اي زيرو موان اي بريم ان، ومن بعد لهنا باش نسمي اي بريم دو مثلا. مي بار كونتر كي نشوف انا هذوما الزوز لي ريزيستونس هذوما الزوز الريزيستونس هذوما الزوز بيه parallèle. Je peux simplifier. Donc le fait de simplifier le montage في l'électrocinétique c'est pas calculé. كي تدخل في الكالكول ماكش تخرج ريزولتا. اسهل طريقة انك تعمل simplification de montage. هذاك علاش نحنا قريناكم diviseur de courant, diviseur de tension ou l'association en série ou en parallèle de résistance. Donc انا كي يبدا عندي مونتاج اول حاجة نخمم فيها هي شنو؟ comment simplifier le montage. ديما اول حاجه عندي مونتاج قال لي احسب بو نامبورت شنو التيوريم، تيفنا، نورتون، ميلمان، كيرشوف، سوبربوزيسيون، مش مشكل في شنو التيوريم باش نابليكيه. المشكل هو كيفاش نسامبليفي المونتاج دو فاسون اني نطلع ريزولتا من غير ما نعمل برشا كالكول. معناه انا كي ابليكيت الديفيزور دو طونسيون دو كورون لهنا ربحت كالكول. في المونتاج اللي قبل صورت المونتاج هك وعملت ليكيفالونس طلعت ديريكت، ولهنا كي ابليكيت الديفيزور دو طونسيون طلعت الريزولتا ديريكت. المشكل مش انه تعمل كالكول، انك لازم تكون تعرف كيفاش تابليكي الديفيزور كورون، كيفاش تابليكي الديفيزور طونسيون، كيفاش تعمل اسوسياسيون نتاع لي ريزيستونس اون سيري اون باراليل، والاهم من انك تفرق وقتاش سيري وقتاش باراليل. فهمتوني اش قاعد نحكي؟ ان توكا سي فوز افي دي كيستيون ولا حاجه ماهيش واضحه تنجموا تبعثوا دي كومونتير وانا نجاوبكم عليه. به دونك هذا الكورون الاول. اسكو الكورون نلوج عليه هنا هو الكورون هذا؟ لا. علاش؟ خاطر المونتاج اللي انا نخدم بيه واش فيه دو جينيراتور، اور انا هنا باش خدمت بجينيراتور واحد. واضح؟ دونك لازمني نكمل لا دوزيام بارتي. خلينا نعمل ابليكاسيون نوميريك سا تو كالكول في نجمو تعوضو ثبتو اي بريم ان ايكالا 0,06 ampères. صحيح هما نفس الفالور سي با الميم كورون. دونك ensuite والا deuxième partie de théorème de superposition. بلا رومارك كي يبدا عندي 3 جينيراتور معناها E1 جينيراتور 1 و 2 و 3 بو نامبورت هو كورون ولا طونسيون، نخلي الاول ونسكر الثاني والثالث نحسب الكورون، ومن بعد نخلي الثاني ونسكر الاول والثالث ونحسب الكورون، ومن بعد نسكر الاول والثاني ونخلي الثالث. ديما نخلي كان جينيراتور مع كيبدا عندي 5 باش نعمل 5 بارتي. واضح؟ باش نحسب 5 كورون. سي كلير. المهم انه ما ننساوش انه سوبربوزيسيون حتى كان لا فالور هي بيدها راهي ديجا لي فالور دو ريزيستونس سون شوازي باش تطلع الفالور هي بيدها نتاع اي 1. الاي اللي انا نلوج عليه ماهوش هو اي بريم 1. واضح؟ الاي 1 اللي انا نلوج عليه ماهوش هو اي بريم 1، هو اي بريم 1 بلس اي سيغون 1 دو تيل كو اي بريم 1 هو الكورون اللي سيركولي في البرونش ا بي وقت اللي عندي جينيراتور واحد، الجينيراتور الاول، والاي بريم 2 هو الكورون اللي سيركولي في البرونش ا بي وقت اللي عندي جينيراتور الثاني برك يخدم.
واضح؟ توا باش ناخو نفس السيركوي جوست لهنا باش نكمل. اون إليمين كوا أنا جينيراتور إيزيو جينيراتور دو كورون باش نحيوه. فهمنا؟ الجينيراتور دو كورون كي نحيوه نعوضوه بسيركوي اوفير. سي بون؟ جينيراتور دو كورون كي نحيوه نعوضوه بسيركوي اوفير. هذا المونتاج. دونك باش نجي لهنا باش نعوضو بانتربتور اوفير. واضح؟ معناه الجينيراتور دو كورون عوضتو بانتربتور اوفير. سي كيفي المونتاج ولا ايكيفالون شنو؟ كي عوضتو بانتربتور اوفير معناه البرونش هاذيك كل تنحات. كش بقالي؟ بقاتلي ريزيستونس ار 1 ار 0 ار 2 ار اي او. فهمنا؟ دونك ما ننساوش ان نصرفو 20 سكوند باش نصور المونتاج صحيح ونطلع ريزولتا اهم اللي نضيع الوقت في كالكول ينجم ما يخلطنيش. ديجا كم تشوفوا كي نصلح عاودت صورت المونتاج الكل. ها باش نصغر لكم باش تنجم تشوفوا. مش تضيع وقت اني نصور في المونتاج، بالعكس نربح في الوقت اني ما نغلطش. وين نصور صحيح، وين نعرف نعمل لي سامبليفيكاسيون en utilisant l'association ولا الديفيزور دو كورون ولا الديفيزور دو طونسيون راني نربح في الوقت. دونك قلنا البرونش هذه تنحات. دونك ديريكت باش نبداو بالبوان ا. هذه ار 1. لا خليني ساعة نكتب لكم بوان ا. بدينا ديريكت بالبوان ا اللي قبل البوان ا تنحى. علاش؟ خاطر الانتربتور كما صورتو لكم شفتوا لهنا عوضناه بانتربتور اوفير. فهمنا؟ انتربتور اوفير معناها ما فماش باساج كورون، معناها البرونش هذاك كل زايد. فهمنا؟ دونك ار 0 الريزيستونس اللي تعدى فيها الكورون اللي احنا نلوجو عليه بطبيعتنا. ار 2 لهنا الجينيراتور اللي نحيناه البكري رجعنا تو، خاطر تو رحينا الجينيراتور الاخر. دونك الاو موجود وسيري مع الاو عندي ريزيستونس ار. نحن الكورون نلوجو عليه هو هذايا باش نسميوه اي سكون ا. فهمنا؟ دونك نحن نلوجو على الكورون كي باس في البرونش اي بي. خلينا نزيدكم البوان بي. هذيا بوان بي. باه نحن نلوجو على الاي سكون. نحن اصلا نلوجو على الكورون اي اللي لهنا. استعملنا سوبربوزيسيون. نحينا المره الاولى الجينيراتور هذايا وحسبنا طلعنا الاي بريم ان. توا واش عملنا؟ نحينا الجينيراتور هذايا واش نحبو نطلعو الاي سكون ان. الاي اللي نحنا نلوجو عليه هو شنو؟ هو اي بريم ان بلس اي سكون ان. باه توا كيفاش نطلع الكورون هذا؟ باه نرجعو لك البوان سي اللي زدناه البكري. كيفاش نطلعو سي؟ نكتبو يو بي سي اكواتيغال ترا. يو بي سي هي شني؟ اتونسيون هادي اكواتيغال يو بي سي. الاي بريم ان وين يتعدى؟ يمشي في الريزيستونس ار ان والريزيستونس ار 0. هكا ولا؟ دونك مادام الكورون ماشي هاك دونك يو ار ان هاك. هذايا يو ار ان. يو ار 2 هاك.
UBC hack. C'est bon? Donc, UBC à quoi égal? Égal à moi, R0 plus R1 fois I'1. C'est bon? باش نكتبها برك. D'après loi d'Ohm's طبعا هذه جبناها. Donc, moi, R0 plus R1 fois I second A. On applique le diviseur de tension. Oui, ركزوا معايا باش نعمل بالبوانتور. U BC شباه بالديفيزور تونسيون على البارتي هذه اكوا تيغال شقولنا البكري ريزيستانس فوا تونسيون سور سوم دو ريزيستانس هكا ولا اور يو بي سي فيها الريزيستانس نتاعها. دونك شو تولي يو بي سي هي شني؟ خلينا نكتبوها مسال شي، خلينا نكتبو ايتاب بار ايتاب. يو بي سي كوا تيغال عاد تصورها لنا يو بي سي باش تفهموني على شنو يحكي. دونك يو بي سي تونسيون هذيا ايغال كوا؟ حابكم تحاولوا تطلعوا معايا انتوما لي فالور. ده حاولوا تطلعوا معايا لي فالور باش نكتبهم ديريكت، باش نكتب ديريكت لو ريزولتا. نحب نشوف كان مفهمتوش دي كومونتير. على فكرة سي بيان كم تخليو دي كومونتير، ما عندناش مشكل. احنا عاملين سيونس جراتوي باش نشوفوا لي كومونتير نتاعكم باش نجاوبوكم عليه. واضح؟ دونك معناها ما نحبش نعمل ديفلوبمون كامل باش نشوف اسكو نتوما او موان شنو هي الحاجات اللي ماكمش فاهمينها. ديجا هذاك بارمي لي بوت نتاع السيونس جراتوي اللي نحنا نعملو فيه. نكتب ديريكت ونشوف ثماش دو كومونتير. I second 1 هي U B C sur donc c'est moins UBC sur R0 plus R1. Donc moins R2 sur R0 plus R1 fois R2 plus R0 plus R1 plus R2. خلينا نشوفكم فهمتوا ولا. عملت كالكول ديريكت. تو كالكول فيش يعطيني هنا I second 1 égale à moins 0,12 ampères. Donc je قلت d'après le théorème de superposition, on a I égale à combien? I1
plus I2. Ben, I1 قاش لقيناه moins لقيناه plus 0,06 ampère. والI2 قاش لقيناها هي، خلينا نحطها في كروسة. moins 0,012 moins 0,12 ampère. تعطيني هذه moins 0,06 ampère. باهي، خلينا نشوفو واش لقينا في تيفنا. في تيفنا لقينا 0,6 وفي سوبربوزيسيون لقينا moins 0,6. معناها اسكو سي نورمال ولا واحدة لقينا 0,6 واحدة لقينا moins 0,6. سيني موان منين جات؟ ماهمش نفس الفالور دايوغ، واحدة 0,6 واحدة moins 0,6. باهي، أنا عملت هذا اكسبري باش باش نوريكم حاجة برك. شفتو الأو بي اللي أنا كاش خديت أنا؟ باهي، ولهنا قلبت السونس دو كورون. دونك الموا هذيا منين جاية؟ جاية من الشوا متاع السونس. الشوا متاع السونس شو معناه؟ معناه أنا كي نبدا منعرفش. نعطيكم اكزامبل. خلينا ناخذ الاكزامبل هذايا. في الكا هذايا وين فما الكا هذايا اللي أنا كبرته بطبيعتي. باهي، لهنا الإي زيرو معروف، ولهنا الجينيراتور معروف الطونسيون نتاعو، دونك الكورون لازم نكون نعرفو. مي لهنا أنا اسكو الكورون هكا ولا هكا؟ أنا واحدة فيهم، هذي ولا هذي؟ اسكو نجم نعرف السونس نتاع الكورون؟ باهي، كي يبدا مثلا فما نو وانا منعرفش السونس دو كورون، وين انا مطالب نعرف السونس دو كورون؟ مطالب نعرف السونس دو كورون كي يعطيني جينيراتور يعطيني الطونسيون نتاعو كيفني. في جينيراتور الطونسيون والكورون نفس السونس. بار كونتر لهنا في الكا هذيا ما عطانيش، منعرفش انا الكورون كيفنو، نختار سونس. انا نختار سونس ونعمل كالكول نتاعي. اذا كان لقيت الفالور دو اي الكورون اللي اخترته، اذا كان لقيته بوزيتيف دونك السونس اللي اخترته شبيه صحيح. اذا كان لقيته نيجاتيف الفالور الانتونسيتي لقيتها نيجاتيف، شو معناه؟ معناه السونس اللي انا اخترته غلط، مش معناها خدمتي غلطة. فهمتوش قاعد نحكي؟ معناها انا ثم دي كونفونسيون ما لازمش نغلط فيهم. كي يصور لي هو يقول لي اي زيرو هكا، ما نجمش نقول له راه ماشي هكا الكورون، لا ماشي هكا الكورون سي بون، خاطر هو عطاني، هو هذه غلطة معناها، هو عطاني خاطر اي زيرو كيفنو. كي جاني جينيراتور وصور لي الطونسيون نتاعو وين ماشي، ما نجمش نقول له راه الكورون ماشي هكا، كورون ديليفري من الجينيراتور هذاك. فهمتوش قاعد نحكي؟ دونك مي بار كونتر انا في البلونش هذيا منعرفش انا في النو هذيا اسكو الكورون داخل ولا خارج، منعرفش خاطر ماهيش كونفونسيونيل. فهمتوني؟ دونك انا نختار سونس، وكي نلقى انه الفالور نيجاتيف معناه السونس اللي انا اخترته غلط، مش معناه خدمتي غلط. خدمتي غلطة كي يبدا مثلا عاطيني جينيراتور وعاطيني التونسيون، وانا نحط لي الكورون اللي خارج من الجينيراتور هذاك عكس التونسيون اللي خارجه من الجينيراتور. سي كلير. دونك باش نكتب الرومارك هذه لهنا، لو سينيمون élu au sens choisi
est indiqué sur... Attends, c'est mis comme figure. هذه سميها figure A. باش نكتب في وسطها figure A. Donc figure A. C'est bon? Donc sans certains على figure H B. Donc هنا باش نقول حاجة. On déduit que le sens réel du courant est alors opposé au sens arbitraire choisi. Ben, juste باش نسطرها. كي تختار نزيد نعملها بالفلوريسون باش متنساوهاش. كي تختار سونس اربيترير طلع كورون نيجاتيف تنجم تزيد الجملة هذه وتقول راه سونس ريال opposé le sens arbitraire. نزيد نسطرها برشا هذايا arbitraire choisi. نزيد نسطرها بالكدا. سي بون. مي مش معناها نجي للجينيراتور ونختار سونس اربيترير. باهي تعداو للتروزيام بارتي اللي هي تيوريم دو نورتون. Troisième question. في التيوريم دو تيفنا لوجنا على او تيفنا وال ار تيفنا. في التيوريم دو نورتون باش نلوجو على الكورون نورتون والريزيستانس نورتون. دونك باش نكتب لكم الباراغراف هذه باش تتذكروا. Le courant de Norton dit courant de court-circuit est 0. Les données باهي ركزوا معايا تفهموني بشوي بشوي. نرجع ساعة للمونتاج اللي نلوج عليه. هذا هو المونتاج متاعنا. نحب نلوج على الكورون اللي يمشي في الريزيستونس زيرو. جينا في تفنا اش عملنا؟ حسبنا طونسيون يو ا بي. في نورتون اش باش نعملو؟ شفتوا الا والبي هذاكا اللي بين الا والبي باش نحيو ونحطو خيط. هذاك شو معناها؟ الكورون دو كور سيركوي. ها باش نصور لكم المونتاج باش نجمو تفهمونا. دونك المونتاج نتاعي فيه جينيراتور دو كورون باهي هذه البوان ا.
لهنا عندي ريزيستانس R1. لهنا عندي البوان بي. بعد البوان بي اش عندي ريزيستانس R2. بعدها عندي une résistance R. بعدها générateur de tension. هذا المونتاج نتاعي. باهي هذه شو باش نعمل توا لهنا باش نجي لبوان A و B نربطهم بفيل. سي بون. وهذه هو الكورون دو كور سيركوي اي زيرو اللي هو يقالها اي ان. سي بون. باهي انا نحب نطلع اي ان يقالها كومبيان. نحب نطلع هذايا اكوا تيقال. باهي دونك اول حاجة اي ان يقالها كومبيان. باهي لهنا عندي دو جينيراتور هكا ولا. اش نجم نعمل؟ نجم نعمل حاجتين، يا اما نابليكي لي لوا دو كيرشوف ولا نابليكي سوبربوزيسيون. باهي انا اخترت ليكزامبل هذايا باش نوريكم لي راهو سوبربوزيسيون معناها كي يبدا نوصل اكزامبل باش نحسب تيفنا نجم نابليكي سوبربوزيسيون زاد في وسط الكالكول. وانا باش نعمل تيفنا انا نحب نعمل تيفنا ولا نورتون ونلقى دو جينيراتور نجم نابليكي سوبربوزيسيون. نجم نابليكي ميلمان. فهمتوني اش قاعد نحكي؟ معناها مش بالضروره انه وقت اللي نعملو نورتون ما نابليكيو كان نورتون والبقيه لا. واضح؟ دايور هذه الفيلوزوفي نتاع الشوا نتاع ليكزامبل هذا. دونك نابليكيو سوبربوزيسيون. شو معناها سوبربوزيسيون؟ مرة باش نحيو الجينيراتور الأول، مرة باش نحيو الجينيراتور دو كورون ونخليو الجينيراتور دو طونسيون برك، ومن بعد باش نحيو الجينيراتور دو طونسيون ونخليو الجينيراتور دو كورون برك. واضح؟ دونك نبداو. خلينا نكتبها الساعة باش ما تنساوهاش. en utilisant le théorème de superposition. نحن نخدمو في تيفنا راه نحب نذكر انا بالحكايه هذيا. نحن نخدمو في تيفنا مي لقينا دو جينيراتور نابليكيو سوبربوزيسيون. واضح؟ باهي سوبربوزيسيون. دونك المونتاج نتاعي باش نبداو اول حاجه باش نخلي كان الجينيراتور دو طونسيون. دونك شوف اللي عندي ريزيستانس ار هذه ار1. كما تلاحظوا الالكتروسينيتيك فيه برشا تصوير متاع ديمونتاج. ما تقلقوش من انكم تصوروا لي مونتاج نتاعكم، بالعكس تصور لي مونتاج نتاعك صحاح يماكسيميز الشانس نتاعك باش تطلع ريزولتا صحيح. معناها على في الاكزامان نتاعك ولا في الكونكور ولا في اي في ديس في اكزامان في اي حاجه انك تصور صحيح، انك تعمل 100 تصويره يسهلولك الخدمه احسن من انك تحاول تربح الوقت وما تصورش وفي الاخر تطلع ريزولتا غلط. البيوت انك تطلع ريزولتا صحيحه من غير معناها بأقل بروبليم ولي زيرور نتاع الأغلاط.
باهي شفتوا المونتاج بتاعنا ولا سهل تو. دونك هنا اش باش نعمل؟ خلينا نكتبها بالكولور. هذه راهي اي بريم ان. دونك انا لهنا عندي دو جينيراتور نلوج على الاي بريم ان والاي سكون ان. الاي بريم ان وقت الجينيراتور واحد منهم برك يخدم، والاي سكون وقت الجينيراتور الاخر يخدم. بالله نعاودها مثالش حتى 10 مرات، المهم نفهموا مع بعضنا. كي يبدا عندي مثلا 5 جينيراتورات، عندي 5 كورون باش نلوج عليهم. وقت الجينيراتور الاول يخدم والبقيه الاربعه مسكرين، وقت الثاني يخدم والاربعه الاخرين مسكرين، وقت الثالث يخدم والاربعه الاخرين مسكرين، وقت بعد عندي كورون وقت الرابع يخدم والبقيه الاربعه مسكرين. فهمتوني اش قاعد نحكي؟ ما ننساوهاش، ما نغلطوش. دونك لهنا نحينا الجينيراتور التونسيون هكا ولا. دونك مانيش باش ندخل برشا في الكالكول باش نربح شويه وقت. تنجموا تعملوا الكالكول وحدكم اون كاد بروبليم كيما قلت انا، تنجموا تبعثونا على الفيسبوك جوست باش نربح انكم تفهموا لو ماكسيموم، خاطر باش نضيع وقت في الكالكول ماكمش باش تربحوا منه. دونك اي بريم ان ايكالا اللي ما عنده مشاكل في الكالكول يبعث لنا على الواحد وانا نبعث له انا الديفلوبمون كامل نتاع الكالكول. المهم ما نضيعكمش وقتكم باش في كالكول تنجموا نتوما تعملوه اون كاد بزوان نعاونكم فيه. بلس R1 R2 l'application numérique I'(n) égale à 0,3. نصورها نعاود هادية 0,3 ومعها سينيموا. شنو معناها معها سينيموا؟ كما قلت في الكومنتير اللي قبل، معها سينيموا معناها السونس اللي انا اخترته اللي هو اربيترير عكس السونس ريال، مش معناها انا غلط. واضح؟ انا ما نجم نكون غلط كان كيجي الحاجات كونفونسيونيل ونقلبهم. باهي توا الدوزيام بارتي. دوزيام بارتي دو سوبربوزيسيون. اش باش نعمل فيها الدوزيام بارتي دو سوبربوزيسيون؟ سوبربوزيسيون. دونك في البارتي الاولى اش عملنا؟ نحينا الجينيراتور دو طونسيون، نحينا الجينيراتور دو طونسيون وخلينا الجينيراتور، نحينا الجينيراتور دو كورون خلينا الجينيراتور دو طونسيون. باهي توا باش نعمل العكس. نحاول نزرب شويه باش نجم نتعدى معكم للريجيم فورسي خاطر خديت راحتي شويه لنا. باهي دونك نعاود نصور المونتاج. دونك بون البونوس نتاع لوتيل اللي نستعمل فيه كونك خرجت تصور باهيين معناها تالي يكونوا واضحين برا. دونك هذه البوان ا نتاعنا وهذه البوان بي نتاعنا. هذه ريزيستونس R1. نعاود في نفس المونتاج من البكري. وهذه ريزيستونس R2. دونك شنحينا توا؟ نحينا الجينيراتور دو طونسيون. الجينيراتور دو طونسيون كي نحيوه نبدلوه بفيل، دونك الريزيستونس اللي بحذاه تبقى. دونك وهذايا الإي سكوند ان. دونك نعطيكم ديريكت الإي سكوند ان l'expression. نتوما عملوا الديفلوبمون. دونك سي R1 فاكتور دو R
plus R2 divisé par R1 R plus R1 R2 plus R2 R هذه كل fois I0 égale à 0,15 ampères. Donc, I Norton, c'est I prime Norton plus I second Norton égale à moins 0,3 plus 0,15 باش تعطيني moins 0,15 ampères. فهمنا؟ توا باهي طونك انا حسبت تفنا، طونك انا عملت تفنا قبل نورتون من غير ما نعاود نحسب الاير نورتون دابري لا دواليتي تفنا نورتون. هنكتبها لكم on a R تفنا égale R نورتون. فهمنا؟ من غير ما نعاود نحسبها، ماني حسبتها مرة سي بون. وكان عندي وقت وعاودت حسبتها جوست بوغ فيريفي ان الكالكول اللي عملته صحيح ولا غلط. واضح؟ دونك عندي الار تفنا ولا الار نورتون وعندي الاي نورتون. دونك تو باش نصور المونتاج ايكيفالون. باهي المونتاج ايكيفالون البكري شا عملنا؟ صورنا جينيراتور دو طونسيون اونسيلي مع ريزيستانس. جينيراتور طونسيون اللي هو او تفنا اونسيلي مع ريزيستانس اللي هي ار تفنا. هكا ولا؟ سي بون. توا شوش نعمل؟ توا باش نصور الجينيراتور دو نورتون اون باراليل مع السيري مع ريزيستانس، اون باراليل مع ريزيستانس. جوست خلينا نصورها وفهموني. هذا يا سيدي جينيراتور دو كورون اللي هو الكورون اللي فيه شنو؟ اي نورتون. فهمنا؟ باهي الار نورتون وين تجي؟ تجي باراليل مع جينيراتور اي نورتون. كان جات تفنا طونسيون تفنا، باهي كان جات طونسيون تفنا باش نحط الجينيراتور دو طونسيون تفنا سيري معاه الريزيستانس تفنا. كي يبدا جينيراتور دو كورون نورتون نحط الريزيستانس نحطها باراليل. واضح؟ باهي ونجي ديما نسامبليفي المونتاج في مخي، نسامبليفي الفكر. صورت شي هذي هك، صورت شي هذي هك. دونك شوش نعمل تو؟ باش نجي نعمل اي بي. فهمنا؟ هذوك البوان اي بي، هذوك البوان اي بي متاعي. باهي عملتش البوان اي بي متاعي. اش نعمل؟ باش نصور ايش فما في البوان اي بي. في الكام تاعنا نحنا في البوان اي بي اش فما؟ وين المونتاج؟ ناخذ حتى لهنا في البوان اي بي فما ريزيستانس ار زيرو. تما ريزيستانس ار زيرو. واضح؟ دونك باش نصور ريزيستانس ار زيرو هذيك باش نزيدها للمونتاج نتاعي. دونك لهنا نزيدها بالكحل باش تفهموني. وهذا الكولون اللي نلوج عليه. سي بون. دونك الكولون اي اللي نلوج عليه كوا تيغال égale Rn fois In divisé par
Rn plus R0 اللي هو égal moins 0,06 ampère. باهي نعاود نكتبها مرة أخرى الجملة. باهي ساعة لقينا même valeur du courant في superposition تيفنا ونورتا. سي لوجيك؟ وي لوجيك ان نلقاو نفس الكورون على خاطر نحن نلوجوا على نفس الكورون كيلك سوا الميثود اللي انت ابليكيتها تيفنا نورتون كيرشوف ميلمان سوبربوزيسيون لازم ديما تلقى نفس الكورون خاطر تلوج عليه الكورون هذاك قداش الفالور. فهمتوا واش قاعد نحكي؟ باهي السينيمون هذه شنو حكايتها؟ السونس اللي نحن اخترناه اللي هو اربيترير عكس السونس ريال. فهمنا؟ معناها مش معناها نحن غلطين. باهي توا ومو باش نتعدى معاكم الاكزرسيس الثاني. حاول نزل بشوية باش على الأقل نربحو بلوزيور اكزامبل. باهي هنكبر شوية الاكزامبل باش نتعدى معاكم الدوزيام بارتي اللي هي كما قلت البكري اللي هي البارتي وين فما السينيال سينوزويدال و ريجيم ترانزيتوار. باهي دونك اش عندي في السيركوي؟ نبداو نفهمو السيركوي متاعنا. شو الفرق بين السيركوي اللي فاتت والسيركوي هذايا؟ دايور كان تلاحظوا حتى في البلان شقلنا؟ قلنا étude de circuit électrique linéaire والدوزيام بارتي ما قلناش كلمة لينيير. علاش ما قلناش كلمة لينيير؟ باش نكتبو ليكواسيون ديفيرونسيال نفهمو علاش ما قلناش، علاش نحينا كلمة لينيير. سي بون؟ باهي دونك السيركوي متاعنا اش فيه تونسيون كونتينو او هذه اللي هي بين بوان ا اي بي، عندنا ان كورون اي دو تي. واضح؟ نوتيليزي لا ريبونس في دي تي بورن دو كوندونساتور. نحبو نحسبو الفي دي تي اللي هي تونسيون بورن دو كوندونساتور. باهي شو معناها توا؟ ديشارجي à l'instant t égale à 0. Déchargé à l'instant t égale à 0, معناها charge Q de condensateur. Lorsque t égale à 0, la charge égale à 0. ايش يحب هو لهنا؟ يحب on note que la charge du condensateur établir l'équation différentielle régissant ce circuit en fonction de Q. باهي ماشي نجيب انا ليكواسيون ديفيرونسيال هذه. ريالمون انا ما يهمنيش لا في ايكواسيون ديفيرونسيال لا حتى شيء، انا باش نابليكي لوا دو ماي. واضح؟ نبداو نابليكيو لوا دو ماي ومن بعد تنشوفو اشني حكاية ليكواسيون ديفيرونسيال. باهي هذا جينيراتور دونك الكورون اللي خارج منه هو هكا. لهنا ما نجمش نختار كورون كيما هكا، ما نجمش نعمل كورون كيما هكا ونقول سونس اربيترير شوازي. لا، نعرف الجينيراتور يخرج كورون هكا، خرج كورون هكا، ما نجمش نختار انا سونس اربيترير. دونك الكورون هكا التونسيون لهنا يو دو ار شباها عكس هذه يو دو سي. دونك كيما تشوفو نتوما تو او ايكال يو ار بلس يو سي. دونك ريبونس نحاولو او موان نجاوبو على لي كيستيون هاذوما قبل ما توفى السيونس ونفهموهم مع بعضنا. باهي ها d'après la loi d'Ohmay. On a E égale à UR plus UC. Or, UR quoi égal? Résistance fois le courant.
UC هي شنية؟ Que charge sur la capacité du condensateur. واضح؟ بالنسبة للكوندنساتور التنسيون au bande de condensateur هي charge divisée par الكاباسيتي بتاعه. دونك نكتب l'équation بتاعي E égale à R fois I plus Q sur C. باهي ورانا نعرف الإي هي شنية؟ هي دي كو سور دي تي. باهي لهنا البرا من الكاستيون الإي هذي بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ إي بوزيتيف. علاش؟ على خاطر نحنا في البروسيس نتاع الشارج، مع الشارج نتاع الكوندنساتور ماشي وتزيد. أتي إيكال زيرو كان زيرو، من الأول كان فارغ مفيش شارج، وبالوقت ماشي وتزيد الشارج، دونك الكورون دونك الديريفي بوزيتيف، دونك الكورون باش يكون بوزيتيف. فهمنا؟ دونك نعاود نكتب ليكسبريسيون نتاعي E égale à R dQ sur dt plus Q sur C. Mais هذه équation différentielle، هذه réponse. مي بون أنا ديما نحب انكم تكتبوها هكا بلو كلير و بلو نت. دي كو نحيو زايد بلس كو سور ار سي ايكالا او سور ار. انا جو بريفير ليكريتور هذه، ما مش معناها هذه مش صحيحة راهو، جوست écriture plus claire. Donc هذه الكاستيون الأولى. الكاستيون الثانية شحب déterminer Q de T puis déduire celle de V de T U de T. ايش يحب تو؟ يحبني نطلع Q de T اكوات ايكال. اور انا اش عندي؟ عندي ايكواسيون ديفيرونسيال. باش نطلع الكيو دو تي اش لازم نعمل؟ لازم نعمل ريزوليسيون دو سيت ايكواسيون. هكا باهي نحبكم تركزوا معايا ايتاب بار ايتاب في الريزوليسيون نتاع ليكواسيون ديفيرونسيال. كيستيون بتي بي كيو دو تي ايكال كومبيان. باهي نعاود نكتب. هذه اتعملت في الكور، مي نحب نعملها ايتاب بار ايتاب، نعاودها ايتاب بار ايتاب باش نجمو نفهمو. لهنا كيكون عندي سيكون مومبر، كيكون عندي سيكون مومبر، عندي la solution générale معناها la solution de Q de T هي السم بين دو solutions، solution particulière و solution homogène. باهي السوليسيون الأولى اش نعمل في الكا الأولى؟ نحط سيكون مومبر إيكال زيرو ونعمل الريزوليسيون نتاعي. تفهمنا؟ نطلع الكيو دو تي. خلينا نعملها من بعضنا. دونك 100 سيكون مومبر معناها دونك اش نعمل هنا؟ باش ناخد دي كو سور دي تي بلس كو سور ار سي ايكال زيرو. دونك اش نعمل؟ دي كو sur dt égale à moins q sur rc. اور هو في لونونسي اش قال لي؟ شفتو لهنا
سيبوزي تو هي إيجال ار سي. دونك تو إيجال ار سي. دونك باش نعمل دي كيو سور كيو إيجال موان دي تي سور تو. دونك هذه لهنا ln de Q égale à moins T sur tout plus une constante. Donc, Q de T égale à A, constante, exponentielle, moins T sur tout. هذه السوليسيون الأولى. فهمنا؟ توش مازالت السوليسيون الثانية. دونك السوليسيون الثانية باش تخرج لي سامحني. دونك عندي مشكل لهنا هي شني؟ باش طلع كوتيغال هذه اللي هي هذيا ريالمون سي لا كونستونت دانتيغراسيون. فهمنا؟ هذه الكونستونت دانتيغراسيون باش نحب نطلعها ايغال كومبيان. وانا هنا قلت راهو عندي دو سوليسيون هوموجين و بارتيكولير. الهوموجين كيفاش نطلعها؟ الهوموجين نطلعها كي نحط السكون مومبر ايغال زيرو ونعمل الريزوليسيون نتاعي عادي ونحسب. معناها ريالمون لهنا تنجم يكون ثما دي تيرم اخرين راهو، مي البارتي اللي ما فيهاش الكو هذيك السكون مومبر. معناها مش نجيب هذه منا ونقول هاوني سون سكون مومبر، لا دي كو لهنا وثما كو لهنا. كي نجم نبدل دي اي سور دي تي بلوس اي فوا. معناها نجم نكتب، نجم يكون ليكزامبل نتاعي هاك بلوس الفا اي إيجال بيتا. البيتا هذه مفيهاش اي، دونك هذه السكون مومبر. جوست باش تعرف انا السكون مومبر وانا هي خاطر ثما شكون يكتب بون ثما ديزيتوديون يكتبو بطريقة غريبة. دونك لو وجدت السوليسيون هوموجين و سوليسيون بارتيكولير، دونك ليكسبريسيون جينيرال خلينا نكتبها بالاخضر Q de T égale B A avec fois exponentielle moins T sur tout plus CE. B CE هذه شني؟ هذه البارتيكولير وهذه الهوموجين. باهي سي هذه هي الكاباسيتي الأو هي اتونسيون ماهمش انكونو. الانكونو الوحيدة هي الأ لهنا. واضح؟ كيش نطلعها الأ هنا؟ ديما لي كونستونت دانتيغراسيون نطلعهم بالليميت. شو معناها؟ معناها كيبدا عندي كونستونت دانتيغراسيون هذيا منعرفهاش، يا اما بوغ تي ايغال طون فير زيرو يا اما بوغ تي طون فير لانفيني. الكام تاعنا نحنا اش عندنا في الدوني؟ شو يقول؟ الانستون تي ايغال زيرو شبيه الكوندونساتور ديشارجي. شو معناها ديشارجي؟ معناها كي دو زيرو تي ايغال زيرو شبيها ايغال زيرو ما فماش شارج. اوكي الدوني ديجا نجمو نطلعو به ا تي ايغال زيرو à t égale à 0, on a Q de t égale à 0, condensateur déchargé. Ben, Q de t égale à 0, quoi égale à A exponentielle 0 plus CE égale à 0. Donc, A quoi égale moins CE. Donc,
Q de T égale moins CE exponentielle moins T sur tout. Taux égale à RC. OK? Plus CE. Donc égal à CE. Facteur de 1 moins exponentielle moins T sur tout. Et Q de T. باهي هو هذا اش طلب مني طلب حاجة أخرى هو طالب الفي دو تي. شنو هي الفي دو تي؟ الفي دو تي هي الريبونس au borne de condensateur. شو معناها réponse aux bornes de condensateur؟ معناها هي tension UC. Tension aux bornes de condensateur. Voilà. Donc, j'ai un stylo. V de T égale à combien? Je connais là. Tension aux bornes de condensateur, c'est Q sur C. Donc, هي بيدها مسماه هو في الانونسي قال راي ريبونس او بورن دو كوندنساتور. معناها نجم نسميها تونسيون بورن دو كوندنساتور ولا تونسيون بورن دو كوندنساتور. دونك في دو تي égale à U de C égale à Q sur C égale à Q de T sur C égale à CE facteur de 1 moins exponentielle moins T sur tout divisé par C. V de T égale à E facteur de 1 moins exponentielle moins T sur tout. C'est bon? توا اش طالب اخر؟ طالب نرجعو طالب اي دو تي. اي دو تي شقولنا نحن اي دو تي هي شني؟ هي دي كيو dérivé de la charge en fonction du temps. Donc dérivé par rapport au temps de CE facteur de 1 moins exponentielle moins T sur tout. ركزوا معايا اش بني كيف لهنا في لينونسي اش قال لنا tension continue. Donc le E indépendant du temps. Donc le dérivé de E par rapport au temps, c'est nul. Voilà. Quand j'ai le E dépend du temps, لازم نديريفيوه. Donc لهنا في الكا هذايا je te lis E sur R exponentielle moins T sur tout virgule I de T. فهمنا هذوما اي دو تي الكيو دو تي الكيو دو تي والاي دو تي والفي دو تي. باهي انا حاب نزيد حاجه هي مش مطلوبه في اللينونسي مي انا نحب نزيدها اللي هي باش نصور لي فيغور دو فارياسيون خاطر مهمين برشا.
دونك ركزوا معايا بلا باش نصور لي فيغور جوست في الفيغور باش نوريكم لامبورطونس نتاع التو. كي تكون التو كبيرة تو صغيرة ناخذو مثلا اي دو تي. دونك باش نصور بالاحمر من هنا الاي دو تي قدامنا سي ديجا بيان. ليميت في زيرو دونك او سور ار. دونك نعملوها بالهكا. دونك سي او سور ار. باش نصور دو كورب من بعد باش نحكيو فيه نحاولو نفهمو. باهي الحمراء الكورب الحمراء وقت لي تو بتيت، والكورب الخضراء وقت لي تو إجرون. شو معناه؟ معناه وقت لي وين تكبر التو وين الدوري دو ديشارج يكبر. دونك هذه هي لامبورطونس نتاع التو. كي حاجتي بكوندونساتور يديشارجي لونتومون دوري أكبر باش يديشارجي لازمني نخمم إني نكبر التو. شو معناه إني نكبر التو؟ باهي خلينا نكتب التو هي شني؟ ار فوا سي. واضح؟ دونك باش نكبر التو واش قلنا التو ديبون دو ار و دي سي. مي المشكل إنو السي لي فالور نتاعهم كيما تلقاو في الكور نتاع البلاتفورم اللي الفالور نتاعهم سي سون دو سو ملتيبل دو فراد. اوكي دونك الحل الوحيد باش نكبر التو اني نكبر الريزيستونس. واضح؟ اسكو نجم نكبر الريزيستونس جوسكو لانفيني؟ لا. علاش؟ على خاطر وقتها باش نكبر في لي في جول. واضح؟ دونك بالاسوسياسيون اللي تعملت بالكدا تنجم تشوفوها على الكور نتاعي في البلاتفورم. بالاسوسياسيون اون سيري والا اون باراليل دونك في الكور هذه تشوفوها دي كوندونساتور. نجم من غير ما نحط كوندونساتور كبير برشا بسيري ولا انصومبل دو كوندونساتور نكبر في التو. دونك ان شاء الله تكونوا استفدتوا في السيونس هذه. ديجا كيما قلت لكم في وسط السيونس vous pouvez poser vos questions en tant que commentaire. Donc séance c'est une séance gratuite في الفيزيك. فما دي سيونس اخرين باش يقدموهم زملاء اخرين على الالجبر الاناليز الشيمي فيزيك بور الام بي. معناها تلقاو لي ماتير اللي تقراهم كلهم الفيزيك والشيمي والالجبر والاناليز بور ام بي بور بي سي جمعه كامله كل يوم في نفس الوقت هذا. جمعه كامله ابارتير من اليوم اول سيونس ديجا. وديجا معناها حتى التكنولوجي موجودين التكنو. كان عندكم دي كاستيون مرحبا بكم. نحنا بون فما جوست نحكي لكم شويه على الديرولمون نتاع الكور نتاع اللي يهم البي سي اللي يهمني انا. بون الزملاء البقيه يحكي لكم على عند فما ليسبري نتاع البريبار معناها نتاع الخدمه نتاعنا هو انه عندنا 4 سوايع ريزومي ولا اكسبليكاسيون سوبليمونتير دو كور بور لي ستوديون دو بي سي. باش ما نبقاوش في الكور 4 سوايع كل جمعه دي سيري بون لايف كيما هكا بالنسبه لي ستوديون اللي يدخلوا معانا على البلاتفورم نتاعنا. ديجا اللي تلقاو الادريس نتاعها في الباج من الفوق. ديجا خرجت لكم توا الادريس
دونك البلاتفورم هذيك تنجموا تعملوا ابونمون كو سوسوا منسويال ولا انويل باش تدخلوا معنا على البلاتفورم وتختاروا بلوزيور باكيج موجودين كسوا فيزيك مات شيمي بي سي ام بي تكنو. واذا كان عندكم دي كاستيون مرحبا بكم. حتى كان شفتوا الفيديو هذايا مش اليوم معناها ما شفتوش في اللايف وعندكم دي كاستيون كتبوا لنا دي كومونتير ونجاوبوكم افيك بليزير. اي اون فو سويت بون شانس ان شاء الله نشوفوكم ناجحين و ميرسي بيان. بون سواري.